بنيتنا، يلا تكملينها معانا بسرعة عشان ال time، تكملينها معانا. يلا السؤال يا شباب، السؤال الثاني. تتألف جزر هاواي من كم جزيرة؟ جزر هاواي. ساعدوني. دبلي اصابع ايدك مرتين، كل اصابع ايدك دبليهم مرتين بسرعة. كم؟ 20. 20. برافو عليك. السؤال الثاني، فيلم مصري ابيض واسود من كلمتين، لحن حنان. لا، لحن اسم بنيه من اسم بنيه، لحن حنان. لا ركزي ركزي، لحن اسم بنيه، اسم الخلود، لحن الخلود. عفي عليك، برافو عليك. السؤال الثالث، مرادف كلمة احترام، شنو معنى كلمة احترام؟ مرادفها يعني شيء مثل احترام، مساويها يعني، مرادفها. ها؟ احترام. قلت هذا فلان محترم و طيب. لا مو طيب، لا مؤدب. احترام، لا يعني يقول فلان ما شاء الله زقرتي وغترة وكذا، محترم. و الثقاله شو نقول عنه؟ رزين. رزين. الله عليك رزانه، والف مبروك، الف مبروك يا بطلة، الف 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 مبروك، تستاهلين. روحي اخذ الجوائز مالتك، كابون مقدم مستشفى الدولي، وعندك اولى الغسيل وتصبي بنزين عندهم، وعندك لومير لعلاجات الشعر، وكابون مميز من اوف سايد. عليك بالف عافية. عليك بالعافية. يلا عندنا اتصال، اعطينا ال link، اعطينا ال link. تبين 3 ارقام ولا 4 ارقام؟ ابي الاربعة. 4 ارقام، بلشيها ب 3000. والله اني الرقم راح تزين القناة. 3000 و 3600. 3600. ها؟ صح؟ لحظة لحظة لحظة. لا لا لا، صدق شباب ولا تغشمرون؟ 3600. عيد الرقم، خل نقول عيد الرقم بنيتنا. عيدي عيدي. 3600. قالت 3600. اوه لحظة لحظة لحظة، شنو هذا؟ لحظة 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 لحظة، مو صدق. لا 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 راح اخذ نصهم ترى، راح اخذ نصهم. لحظة لحظة لحظة، قلت لك راح مالي شغل. اليوم 3600. عطى صفقة ثانية. راح. برافو عليك بالعافية. عطنا ال link، الفازت بالرقم العود 3600. اسمها بنيتنا؟ اسمها؟ شو اسمك؟ موضي. موضي موضي موضي، عليك بالعافية 3600 دولار. ألف مبروك. لحظة لحظة موضي، اليوم الحلقة كلها لحظة موضي. 3600 دولار، قاعد تتكلمين عن مبلغ فوق ال1000 الكويتي غير الجوائز اللي انت خذيتيهم. عليك بالعافية. ايش تبي تسوين فيهم؟ يلا قولي. بس عيادي توزعهم. انت قلتي خلصتي من المسواق، خلصتي من المسواق، قولي ايش تبي تسوين فيهم الحين؟ عيادي عيادي. لا مو عادي 1000 دينار. عيادي بس توزع. عيادي بس عادي 1000 دينار، شنو فاتحتها كرخانه ولا فاتحتها حتى الايران تعطيهم؟ لا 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 ما ينفع. قولي شنو؟ بتكمل. هي مصدومة البنية، ما قاعد ترد علينا. موضي ايش دعوه ترى 1000 وشوي. 1000 وشيء صح؟ الو قولي. ها 3600 يعني 1000 وشيء صح؟ قاعد نسمعك، قولي ايش تبي تسوي فيهم؟ ما تدري. بسافر فيهم. بسافر، تستاهلين بالعيد والله، روحي سافري استانسي، عليك بالعافية. الف مبروك، تستاهلين بنيتنا موضي، هذا رقمها جابته صح 3600، وهذا ال link العود، وقدرت تكسر الرقم وتفوز معانا بالمسابقه، وطبعا غير الجوائز اللي حصلت عليها بالبرنامج. عليك بالف عافية، تستاهلين يا بطلة. وناخذ اتصال ثاني. والله موضي جابتها بسرعة. وي خير، اتصالي هذا انا مو اتصالك انت. ايه كلمتني انا ويا خلاص خير. اتصالك. إيه لا تمشينا هذا. معنا اتصال ثاني. زبونتي مو زبونتك. معنا ركان. ركان شلون؟